السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واليوم البنات اختارينا هاد الزبيبقه هادي باش تشوفوا الرتيمه كيفاش جات بالحنه. ونبداو البنات نلصقوا الصبيعات، وغادي نلصقهم على هاد الطريقة هادي. غنوضع هاد الزواقه هي الاولى، ندورها بالصبع هكا ونقطع حتى ندور ونقطع هكا، ونجيب البنات هاد الخويطات ديال السكوتش هادو اللي كنخدم بيهم، ونجيب واحد هنا، نحاول نطلعو شوي هنا كما كتشوفوا، وناخذ هاد الزبيبقه عاوتاني وندور بها الصبع على هاد الشكل، وناخذ هاد الخويط عاوتاني، يعني نبقى نخالف هكا على هاد الشكل هذا. شفتوا كيفاش جا؟ كندير الزبيبقه خويط وهاد الزبيبقه ديال اليد، وكندير هاد الخويط هذا ديال السكوتش. هذه هي الطريقة اللي غنخدموا بها الصبيعه تاع البنات. من بعد ما كملت الصبيعه تاع الغزالات كما كتشوفوا على الطريقة هذه، غناخذ دابا انا نحاول البنات ما امكن ان هاد اليد تجيني عامرة. بغيت انا اليوم نقش عامر البنات، بغيت صحراوي عامر في اليدين. ها هي البنات بعد ما قطعناها غادي نوضعوها على هاد الشكل هذا، غنبقى هكا حتى نثبتها مزيان كما كتشوفوا البنات، نلصقوها عليه. ودابا غناخذ هادي راه كتكون نتايا مع السكوتش، كما كتشوفوا البنات. هذه هي الرشيمه الصحراوية ديالنا. نتلاقاو من بعد ما ندير لها الحنة باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش جات. وهانتوما البنات كيفاش جات هاد النقيشه ديال اليوم. شوفوا البنات، انا راه باش ندير لكم خاطركم حنيت يدي من الفوق ومن الداخل باش نوريكم الطريقة وكيفاش كيجي. راه الطريقة اللي درت هنا هي اللي ديروا في يدياتكم من هنايا بحال بحال. ما تنساونيش البنات من اللايكات ديالكم ومن التعاليق الزيونه ديالكم ومن الاشتراك لكنتي اول مرة كتشوفوني، وكنقول لكم بسلامه عليكم مع رشمه جديدة ان شاء الله.